P، عندهم واحد الشرط انهم ما خصهمش يكونوا متوازيين. الا كانوا متوازيين ما كيعطوناش مستوى. Donc غادي نكتبوها هنا غير متوازيتان. الشرط هذا مهم. اذا عندنا متجهتان هما هادو، وخاصنا النقطة، والنقطة A ذات الإحداثيات X A Y A Z A تنتمي للمستوى B. Alors كنقدروا نعطيو المعادلة البارامترية مباشرة للمستوى سميناه B، هي alors غادي تعطينا نظمة فيها x يساوي، فيها y يساوي، وفيها z يساوي. غادي نبداو اولا بالاحداثيات ديال النقطة، يعني هنا غادي يكون عندنا x a y a هنا z a، ثم الاحداثيات ديال المتجهة u. Donc غادي تعطينا a b وهنا c، ثم الاحداثيات ديال المتجهة v، يعني a prime b prime و c prime. Alors عاد نكتبو زائد زائد زائد. Alors هاد الاولين هادو غيكونو مضروبين في المتغير t اولا البارامتر t، يعني a t b t و c t، وهاد الثانيين غادي يكونوا مضروبين في واحد البارامتر اخر نسميه k، a prime k b prime k و c prime k، بحيث t و p أو t و k متغير عددان حقيقيان، عددان حقيقيان. نقدر نكتبها بحال هكا ولا نكتبها أن k فاصلة t تنتمي إلى R مربع. Donc حتى هي خدامة. يعني شنو خاصنا؟ خاصنا جوج ديال المتجهات U و V، كنعرفوا الاحداثيات ديالهم وخاصهم يكونوا غير متوازيتان. خاصنا نقطة تنتمي لهذا المستوى بحيث كتخرج لنا المعادلة البارامترية هي دي x a y a هذا. Donc هنا الا جيت لهنا هاد الاعداد هادو، donc هادو هما احداثيات ديال النقطة A، donc بالصفر الاحداثيات ديال المتجهة U، وبالخضر الاحداثيات ديال المتجهة V. نشوفو شي مثال. ناخذ مثلا حدد المعادلة البارامترية للمستوى Q بحيث U جوج 3، 4 و V 0، 1، 2 ضمن Q، هو النقطة A ذات الإحداثيات 2، -1، 5 تنتمي إلى Q. Alors مباشرة كنعطيوها كنديرو النظمة ديالنا x يساوي y يساوي z يساوي، كنديرو الإحداثيات ديال A هما الأولين 2، -1، 5، الإحداثيات ديال U 2، 3، 4، الإحداثيات ديال V 0، 1، 2، هادو كنضربوهم في T، donc هنا زائد زائد في T زائد في T، الأخرين كنضربوهم في متغير آخر اللي هو K زائد K، donc T K تنتمي إلى R. يعني شنو هي النظمة؟ donc x تساوي 2 زائد 2 T، 0 في K هو 0، donc مشى ما غنديروش. y تساوي -1 زائد 3 T زائد 1 في K هو K، وزيد كيساوي 5 زائد 4 T زائد 2 K، بحيث T و K ينتميان إلى R. Donc هذه المعادلة البارامترية للمستوى Q. Bon كما درنا بالنسبة للمستقيم، إلا عوضنا T و Q بعددين غادي نلقاو نقطة كتنتمي ل Q. Alors إذا عوضنا T و Q بعددين حقيقيين سنجد نقطة تنتمي إلى Q. بطبيعة الحال ملي كنقول هنا عددين حقيقيين ça veut dire كيفما كانوا، كما كانوا. Donc مثلا إلا خدينا T، نحسبهم هنا، ناخد T يساوي 1 و K يساوي -1 ونعوض هنا. Alors شنو غيعطينا؟ يعطينا x يساوي 2 زائد 2 في 1 هي 2 زائد 2، y غادي تعطينا -1، T عوضناه ب1 عطانا 3 في 1 هي 3، K عوضناه ب-1 غيعطينا -1، Z غادي يعطينا 5 زائد 4 في T اللي هو 1 هي 4، 2 في K يعني 2 في -1 هي -2. إذن نقدرو نخرجو الإحداثيات، الأفصول ديال هاد النقطة غيكون هو 4، الأرتوب ديالها هو -1 -1 هي -2، 3 -2 هي 1، وال Z ديالها غادي يكون هو 5 زائد 4 هي 9، 9 -2 هي 7. إذن هنا عندنا النقطة نعطيوها مثلا نقطة N ذات الإحداثيات 4 1 7، هاد النقطة هادي راه تنتمي إلى المستوى Q. اذا بعض المرات كيعطيونا، تيقولنا اعطي المعادلة البارامتريه، ثم اعطي نقطتين او لا نقطة تنتمي الى هذا المستوى. كناخذ هذه، كنعوضو t au cube بعددين من هنا كما كانوا. عوضت بواحد ناقص واحد، نقدر نعوض بصفر، واحد، جذر ثلاثة ناقص واحد على جوج كيما عجبني، 1,052,000 الاخر sans problème. Donc شفنا دابا المعادلة البارامتريه ديال المستوى، شفنا المعادلة الديكارتيه لمستوى. غادي نشوفو دابا تعامد، خاصية ديال تعامد مستقيم مع مستوى. يعني عندنا واحد المستوى P وبغينا نشوفو امتى غادي يكون عمودي، امتى غادي يكون واحد المستقيم D عمودي عليه. Alors الا عندنا المستوى بحال هكا، نقدروا نرسمو المتجهة N المنظمية على P، وغادي نلاحظوا انه الا غادي يكون هاد D عمودي على P، خاص D يكون كيوازي هاد المتجهة N. هذه هي الخاصية اللي غادي نعطيو. غادي نقولوا ان D alors DU نسميه D المستقيم الموجه بالمتجهة U. يعني نقدر نرسم المتجهة U هنا فوق المستقيم. المعطيات donc هادي الاولى، بقى لنا المستوى. الا درنا P ودرنا N هو المستوى بحيث N منضمية عليه. غادي نقولو هاد المستقيم غادي يكون D U عمودي على المستوى N، هذا يكافئ المتجهة U. هاد المتجهة U خصها تكون موازية للمتجهة N. ملي كنقول موازية وفات كنعني بها مستقيمية معها، يعني بين قوسين اشنو كتعني هذه؟ كتعني ايضا ان U تساوي K في N، بحيث K ينتمي الى R. Alors ناخدو مثال كذا. Donc عندنا هادي D عمودي، إلا كانت U توازي، اشنو كيعني توازي؟ كيعني أن U تساوي K في N. Donc نعتبر ناخدو مثال. Donc نعتبر المستوى 3، أنا نسمي المستوى P، أن المستوى P المعادلة الديكارتية ديالو هي 3 x زائد 4 y. ناقص z زائد 5 يساوي 0.